عسلامة، مرحبا بكم في قناتي المطبخ التونسي بإيطاليا، la cucina tunisina in Italia. اليوم باش نعمل معاكم كريب بعجينة، هي عجينة حلوة ومالحة. باش نعملها كريب بالشوكولاتة أنا متاع فطور الصباح بكمية قليلة، مش برشا برشا. حطيت كيف ما هكا كعيبة عظم، زدتها فتيتة ملح كيف ما هكا مش برشا. خديت معاها 200 مليلتر حليب، 200 مليلتر حليب كيف ما هكا. نخلطهم مع بعضهم ونزيد عليهم 125 جرام فرينة، والا كان تحبوا تحسبوا بالمغرفة 6 مغارف بالمغرفة هذية. نخلطهم الكليكة مع بعضهم. انا باش نعملهم بعديكا بالشوكولاتة والفاكهة المهروشة. انا خاطر باش نعملها كريبه حلوة زدتها بغيرفه سكر صغيرة كيف ما هكا، سكر مرحي زدتها بغيرفه صغيرة. انتم تحبوا تزيدوا تحبوا ما تزيدوش كيف ما تحبوا انتوما. انا خلطتها بال fouet خاطر عملت كمية صغيرة. انتم كي تعملوا كمية ما اكبر تنجموا تخلطوها بيديكم ولا تخلطوها بالماكينه كيف ما تحبوا انتم، بالروبو كيف ما تحبوا انتم. انا خاطر عملت كمية صغيرة عملتها بال fouet كيما هكا، كيف ما هكا تويكا تجيكم القوام نتاعها كيف ما هكا. نتوما كي تحطوا 200 مليلتر حليب و125 جرام فرينه، نتوما والفرينه كان لقيتوها يابسة شوية زيدوها شوية حليب، ماهيش مشكلة، معناها لازمها تجيكم كيف ما هكا خاطر نتوما والفرينه نتاعكم. بعد ما دهنا القلايه نتاعنا كيكة بشوية زبدة، ناخذوا louche كيف ما هكا معبيه ونحطوها في الوحدة نتاعنا كيف ما هكا. كيف حمارت شوية كيف ما هكا ملوطه، قلبناها على الوجه نتاعها الاخر. الكمية اللي خديتها هذيك عملت لي 7 كعيبات ما شاء الله، تريين. شوفوا كيفاش تريين ما شاء الله. نرش عليهم من فوق. جربوها، وصفه ناجحة 100%. ما حضرنا الكعيبات ومن بعد تتوها كيف ما تحبوا نتوما. انا نتواها مثلث كيف ما هكا، تعجبني كيف ما هكا مثلث، وانتوما تتواها كيما الفورمة اللي تحبوا عليها انتوما. وهكايا انا هبطتها حطيتها في الصحن، زينتها بشوية شوكولاتة من فوق، وزدت رشيت عليها من فوق شوية فاكهة كيف ما هكايا. وما شاء الله بنا ما نحكي لكمش، جربوها وتفكروني. قهيوه كيف ما هكا في الصباح ما شاء الله.